يشتغل قصاص سياف. قلت له يا ابو هلال وش اعجب القصص اللي سمعتها مرت عليك؟ قلت له اول شيء كم رقبة قصيت؟ الله يحفظنا وإياكم ويكفينا وإياكم ويكفي عيالنا وذرياتنا، قولوا آمين. قال اللي قصيت بهم ونفذت فيهم حكم القصاص إلى الآن أكثر من 400 واحد. 400 واحد. قلت له وش أعجب قصة مرت عليك؟ يقول أعجب قصة مرت علي واحد لما جابوه ودخلوه عشان نفذ فيه حكم القصاص، يقول بعد ما نزلوه، يقول أول ما نزلوه جيت عنده وقلت له صل لك ركعتين وتب إلى الله عز وجل. يقول ما أدري وش قضيته، لكني قلت له صل لك ركعتين وتب إلى الله عز وجل. يقول ناظر كذا، يقول قال لي خلص بس. يقول واحد الآن نازل الحكم القصاص بيقصون به، ويجي واحد يقول له صل لك ركعتين وتب إلى الله، يقول هذا رده. يقول يا رجال خلص بس. سبحان الله العظيم. يقول سبحان الله قلبي على طول كش من هالآدمي. يقول تغير شعوري لهالآدمي. يقول كذا أنعميت خلاص. هذا الشاب اللي نزل يقول له يا فلان صلي لك ركعتين، قال خلصنا بس ريحنا خلص بس. يقول لما نزلوا جلسوه في ساحة القصاص، يقول أناظر فيه، يقول أقسم بالله العظيم، يقول ما نظرت للملك حق القضية ولا شفتش قضيته، يقول ما نظرت لشيء. يقول أناظر فيه وأنا قاعد أفكر في كلامه اللي قبل شوي. يقول هم قاعدين يتلون القرار والبيان أنه أقدم فلان من فلان وكذا وكذا. يقول أناظر فيه، يقول والله العظيم يحلف بالله، يقول رقبته الرقبة عند هالآدمي اللي محكوم عليه بالقصاص، يقول انكمشت على بعض. يقول ثم والله انقلب لونها أسود. يقول أنا اللي قدامه أشوفه. يقول أناظر ماني مصدق. يقول قلت أنا لا يكون وسوست. يقول جنبي واحد قلت له تعال من العسكر، قلت له تعال أنت تشوف اللي أنا أشوفه؟ قال نعم. الرجال انكمشت رقبته والعروق طلعت وانقلب لونها أسود، وجهه انقلب أسود. يقول أناظر فيه، يقول ماني مصدق. يقول لما أعطاني الإشارة أنفذ الحكم، يقول والله إني كنت خايف أقول الله يسر، السيف شكله ما بيمشي وإحنا ننفذ فيه الحكم. يقول لما جلس الجلسة وجيت عنده عشان أنفذ فيه الحكم، يقول أسهل أرقبه قصيتها هالآدمي. يقول لكن الدم اللي طلع منه، يقول والله ما يجي في الفنجان، يقول ما يجي كذا، الدم اللي طلع برقبته بس كذا. لكن يحلف بالله وهو موجود من الأحيان، موجود في إمارة الرياض، يقول لكن الدم اللي طلع منه، يقول والله ما عمره مر علي رائحة كريهة مثل هالدم ذا. يقول ما مر علي في حياتي رائحة كريهة، أكرمكم الله والمجلس والملائكة، يقول ما عمره مر علي رائحة كريهة مثل هذه. يقول ما مر علي مثل هالريحة. يقول قلت لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول بعد ما قصيناه وهو جالس، يقول جلس جلسة الجثوم اللي على ركبته، يقول جلس على ركبته وارتفع كذا. الآن على الركب، عاطف ركبه وارتفع كذا، ويده بجنبه وارتفع، وراسه طايح. يقول ننتظر متى بيتحرك متى بيطيح. يقول يمكن أقسم بالله يقول أكثر من 2 أو 3 ساعات وهو كذا ثابت. يقول الناس يناظرون، اللي يغمى عليه واللي قام يصيح واللي قام يبكي، يقول ما هم مصدقين. تخيل رجال يقصون له ويطيح راسه ويرتكز هو على ركبته ويقعد مرتفع كذا، ينتظرون ربع ساعة نص ساعة، ويقول أي واحد نقص به على طول ساعة نقص به يطيح، لكن هذا يقول جلس مرتكز كذا. وجاء الطبيب الشرعي عشان يأكد الوضع، وأخذناه، يقول وديناه للشرشورة وديناه عشان نغسله. يقول لما جينا نبغى يده، أفك يده عشان أرجعها هنا ونغسله، يقول أقسم بالله إن 5 أو 6 ما قدرنا نحرك يده. يقول رجله الساق لصق في فخذه، يقول نفكه نبغى نفكه، يقول والله ما استطعنا نفكه. الآن نبغى نكفنه وننزله القبر كيف؟ يقول ما عرفنا. يقول دقيت على واحد من العلماء والمشايخ، قلت له يا شيخ فيه قضية عندنا، فلان واحد صار له كذا وكذا وكذا والآن قصيناه ولكن وضعه الآن كذا، وش الرأي؟
حاولوا حطوا مويه دافيه، حطوا مدري ويش كذا كذا. يقول حاولنا بشتى الطرق ما استطعنا. يقول قال له الشيخ اسمع، قال الشيخ وش قضيته؟ يقول كأنه واحد يصحيني من النوم. قال قضيته والله ما ادري يا شيخ، قضيته ناسي ما ادري وش هي، لكن خلني اشوف الملف حقه وارجع اكلمك يا شيخ. يقول فتح الملف الشيخ خوينا هذا، يوم فتح الملف وجد قضيته يا احبابي الكرام. اسمعوا ما هو حال هذا الشاب. يقول هالشاب كان من خيرة الشباب، وكان هو اللي يقوم على شؤون أمه بعد الله عز وجل. هو اللي عند أمه في البيت، خواته كلهم متزوجين وأخوانه ما عنده إلا خوات، وهو الوحد واحد ذكر اللي عند أمه. هو رجال البيت عند أمه، هو في البيت، وهو اللي يعطيها علاجها ويوديها المستشفى ويأكلها ويغسل ملابسها، هو اللي قائم على شؤونها. تعرف على رفقة سيئة وأصبحت حياته جحيم ما يعلم بها إلا الله. كل يوم يتغير، أصبح يتأخر ما يجي البيت، أمه تنتظر كل ليل دائم يجيها الساعة 8 يعطيها علاجها، الساعة 7 يعطيها عشاها. لكن فلان تغير، أصبح كل يوم يطلع يتأخر. إذا طلع من البيت أمه تقول يا ولدي لا تمشي إلا مع أهل الخير والطيبين شرواكم. يقول أبشر يا يمه، خوياي كلهم ما شاء الله من خيرة الشباب، وخوياه كلهم نسأل الله العفو والعافية، واحد حق سكار وخمر، واحد حق حشيش، واحد حق شمة، وواحد حق أغاني، وواحد حق زنا أكرمكم الله، كل واحد في شيء نسأل الله العفو والعافية. وأمه المسكينة كل يوم تقول يا ولدي امشي مع أهل الخير بهالصراحة، يقول لها أبشري على خشمي ويطلع. يوم من الأيام دخل على أمه متأخر الليل الساعة 3، وأمه المسكينة أحباب الكرام تخيلوا معها الضغط والسكر والقلب، وكل يوم تنتظر ولدها هذا متى يجي يعطيها علاجها، وتأخر ولا يجي على وقته، وتتعب العجوز زيادة ولكنها ما تعرف وش تأخذ، هي هذه علاج السكر ولا هذه علاج الضغط ولا هذه علاج القلب، ما تدري المسكينة. ولدها هذا جاء ليلة من الليالي بعد ما راح للشباب، اللي بعض الناس يجي عند الشباب يضحكون له ويصفقون له ويرفعون به، وأنت الأبو، أنت أبو العريف، وأنت اللي ما شاء الله، وأنت اللي ما فوق راسك راس. لكنه ما يصير مثل الشاب اللي يقول ما طعت الطيبين يوم ينصحوني. ولا ينصح الإنسان غير الحبايب، ينصحونك الآن المشايخ والدعاء والأخوان أهل الخير شرواكم، ينصحونك يقول يا فلان تكفى امشي مع أهل الخير وأهل الصلاح. يجي يقول يا رجال هذا مطوع متشدد، هذول يبغى الواحد بس 24 ساعة في المسجد وفي البيت ما يطلع ولا. ما اللي يمنعك انك تضحك؟ ما اللي يمنعك انك تروح للبر؟ ما اللي يمنعك تلعب كورة؟ ما اللي يمنعك انك تنبسط وتروح وتاخذ راحتك وتفلها في الطاعة وفي العبادة؟ لكن المصيبة ان اصبح الآن يقول يا رجال فلها وربك يحلها، يعني فلها في المعاصي واعصى الله عز وجل على راحتك. هذا هو التصور اللي موجود عند الشباب الآن. لكن المصيبة ما نبغى مثل هالشاب اللي فلها فيما حصل له، وشوفوا وش عاقبته. دخل ليلة من الليالي الساعة 3 على أمه سكران، يوم دخل أمه تناظر فيه وتطالع الساعة 3 جالسة ضعيفة في الصالة حقتها، وجالسة تناظر وتنام شوي وتصحى، شوي تنام شوي تصحى، تنتظر ولدها فلان وينه. ترى أمك وأبوك إذا تأخرت ما جيت البيت والله العظيم ما ينامون الليل، ينتظرون لا يكون فلان صار له شيء. في القلب يا أخوان والله قلب الأم، والله يا أخوان ما تصدقون إيش اللي يصير له، لا قلب الأم ولا قلب الأب. هذا يا أخوان لما دخلوا أمه قاعدة تنتظر متى يدخل عليها ولدها، متى يدخل عليها يمسح دمعتها، متى يدخل عليها ترتاح تنام زي الناس وتأخذ علاجها، لأن ولدها ما دخل عليها في البيت. لما دخل عليها ولدها وليته ما دخل، يوم دخل تناظر ما هي مصدقة، تقول فلان سنوات وش اللي أخرك، تقولها من طيب نية ومن طيب قلب. بعض الناس إذا الآن أبوه ولا أمه سألوه قالوا وينك، قال ليش يسألون وليش يصيحون يقولون وينك وينك، أنا ورع ولا بزر يوم يسألوني وينك وينك.
يوم قالت أمه المسكينة صاحبة القلب الطيب تناظر فيه وتقول: يا فلان سلامات، وش اللي أخرك، وينك؟ ويجي يا أخوان على الدولاب اللي عنده ويأخذ الشاكوش، ويجي عند أمه وهي جالسة المسكينة ويأخذ الشاكوش ويضربها على رأسها. الأم ينفجر رأسها من الدم، والدم يغطي وجهها وتطيح على وجهها وترتفع وتناظر فيه وتقول له: يا فلان، تقول: يا فلان أنا أمك، يا فلان. وياخذ الشاكوش مرة ثانية ويضربها على راسها وتطيح المسكينة وترتبع وتقول: يا فلان، يا فلان أنا أمك، يا فلان، وتصيح ويضربها على راسها 3 مرات بالشاكوش حتى طاحت أمه ميتة، حتى طاحت أمه ميتة. أسألكم بالله، وش يقول الرب يوم القيامة؟ وش يقول أمام الله إذا كان صاحبة القلب الطيب اللي تسهر الليل عشانه يسوي فيها كذا؟ أسألكم بالله إيش يكون منظره؟ وش بيقول الرب يوم القيامة؟ أسألكم بالله ماذا سيقول رب يوم القيامة؟ أطفت الشمعة، قلنا الحمد لله، الحمد لله. لذلك يا شباب احمد الله أن أمك وأبوك أحياء، احمد الله أنهم لا زالوا على قيد الحياة، تقدر توريهم شيء من البر، تقدر تحسن لهم،